وحاره في الكاس والبطوله والكازوز aussi. مقابله ما بين اشاشه والعديان، والملعب راه ملان، ما بقى في المدينة حتى انسان، كلهم جاو يشاهدوا مقابلات الزمان. اللي عنده حانوت بلعو، واللي عنده خدمة خلاها، واللي يخدم اليوم قدم الاستقالة تاعو، كلهم جاو يحضروا وبالفن ينظروا. والحاصل واش تنقول لكم؟ المقابلة اللي غادي نتكلموا لكم عليها ونوصفوا لكم ما فيها من راس حتى رجليها، عمر ما شافوها الناس حتى في جهة. والان ما بقى لي ما نطول عليكم، بسرعة نقدموا لكم تشكيله الفريقين. عندنا ما تسمعوا الا اسمع الخير. فرقه اشاشه اتحاد الشرطة الشعبانيه، عساس الشبكة علي بلاكا، دراعو اليمين قدور المغنان، دراعو اليسار عيسى المدر، شاف العسه بوطاسه، رئيسهم داداهم، ريال يمنى بوبو، ريال يسرى روبو، المخ اليمين مجلخ، المخ اليسار المدوخ، شاف الصدمة هرامه، جناحو اليمين قونده، جناحو اليسار ساسافيندا، وساسافيندا عندنا هذا مشهور بالضربات الفاشلة. رقم 12 الحشاش مطارقي شراوه من تيغنيف. رقم 13 شوشاوشي عنده حزامه كحلة بالمجبود في الكاراتي، وهادو ما يدخلوا غير الى الزاكر وحال الطوارئ بدات. والمدرب اش ما تغلطوش، ماشي هيلينرو هيريرا، هذا هراندو الهامل، بصح خير منه في حاجة مليحة يتفاهم هو وال président تاع الفرقة دايرين النص في النص. اما فرقه العديان عندنا يا الخوا لاز راس المهراس دوس علي سونطوس تريس وجه بليس الكواترو ديما على خاطرو سينكو موح الفريكو سيس في كراع اول سيس سبعة زيدو قريعه سلطان العويطه القراط المصلات الراي تالف الراي 11 سيس الغشاش، ورقم 12 تيتي، ورقم 13 لانتريتي. الاول يخدم في تراباندو، الزاوج في رايور في بتيلا، والمدرب العظيم كوكا كوسكوس خدمته قبل ما تكتشفوا الوزارة يبيع الرايب في سيد الهواري. اما المرافقون نتاع الفرقتين عندنا يا الخاوه بالنسبة لاشاشه الطبيب المدلك نتاع الفرقة كياس هايل شراوه من الخطايل من حمام البركة لمدينة جديدة وجاب معاه كل ما يلزم. واما فرقه العديان شراو l'auto للمدرب وبناو فيلا لل président، وعلى هذا ما عندهمش الامكانيات المادية، لكن بارك الله فيهم جابوا حتى هما المداحات من باريكو وزغراتات بغليزات.